السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ لا باتيسري فين. معكم شيف سفيان ورايح نقدم لكم اليوم ان بوتي فور اللي هو لو بوتي جينوا. لهذه الوصفة رايحين نستعملوا خميرة كيميائية اللي هي لا لوفور شيميك، زيست 3 اورانج، لوز مرحي، بودرة داموند، دي فروي كونفي، بيض، البندق c'est la poudre de noisette, les amandes brutes donc بودرة تاع اللوز ماشي مقشر، فارينة، سكر، حليب وزبدة. وهذه سي de la confiture d'abricot أي معجون المشمش للتزيين. ننطلق الآن في طريقة التحضير. نبداو بالزبدة نرجعوها اون بوماد مع السكر. قبل ما ننطلقوا في طريقة التحضير رايحين نشعلوا الفور تاعنا ونسخنوه إلى درجة 170 درجة. ناخذوا لو بور تاعنا، الزبدة تاعنا اللي درناها اون بوماد، كما قلت اون بوماد تكنيكمون لازم تكون لا تمبيراتور تاعها entre 18 et 19 degrés. نحطو معاه السكر. je vais donc بالخلاط بلو فوي نديرو دابور، نبداو توجور الخليط تاعنا اون بيتيت فيتيس. بعد نزيدو لا فيتيس. هنا من نبيد ما يتخلط الميلونج. الحين on va tamiser نسيروا لا فارين تاعنا. الفارينة رايحين نقسموها على جوج. الوغ لا بروميير بارتي نخلطوه دونك كيما قلت لكم نسيروا لا موتي د لا فارين اللي رايحين نخلطوها مع لي زو، والنص الاخر رايحين نسيروه مع لا لوفور و اون فا لانترودوير نديروه كي نشوفوا بلي الزبده تاعنا تخلطت بيان مع السكر نحبسوا لو باتور ونديروا البيض تاعنا مع لا موتي لا فارين. وكما قلت لكم قبيل كي نعاودوا نشعلوا لو باتور نبداو توجور ا بوتيت فيتيس باش الفارينه ما طيرش علينا طوا. انا نشوفوا بلي قعدلنا د لا فارين سور لي باروا تاع لا باسين، رايحين نهبطوها باش تتخلط كامله مع الزبده تاعنا.
كي نشوفوا بلي تحصلنا على خليط متجانس دونك ان ميلونج هوموجين نعاودوا نطفوا لو باتور نسيروا نص تاع لا فارين اللي قاعد لنا مع la levure chimique. La farine, on la tamise certes باش نحو les impuretés اللي يقدروا يجوا في la farine, mais aussi باش نمدوا لها de l'air باش نبداو toujours à petite vitesse ونزيدوا الحليب تاعنا. Donc, زيدوا نطلعوا في la vitesse du batteur. Et entre temps, رايحين ناخذوا فواكه الجافة تاعنا نخلطوهم مع بعض. نزيدوا لهم les zestes d'orange ou les fruits confits اللي ماناش رايحين نحطوهم هكذا en entier parce que رانا رايحين نديرو c'est des petits génois donc يكونوا c'est des petits gâteaux رايحين نقطعوهم كيما هاد الوصفة bien sûr حنا رايحين نديروها en mini donc c'est des petits fours بصح نتوما تقدروا ديروها كيما نديروا les madeleines ولا dans un moule à cake carrément. Donc, on déroule donc nos fruits confits et on va bien les mélanger. نخلطوهم باش هذوك les fruits confits ما يطيحوش داخل لي موي يجوا في الوسط. Donc voilà. ونعاودو نحطو donc le mélange de nos fruits secs, fruits confits ou le zeste d'orange تاعنا داخل الخلاط وبنفس الطريقة نبداو une petite vitesse ونكملو à grande vitesse.
لو ميلونج تاعنا راهو الخليط تاعنا دونك راهو واجد. وانا نكون مسبقا نكون دهنت دي مول دونك كما قلت لكم دونك قبل ما نبدا لا غوسيت نكون وجدت لي مول تاعي دونك ندهنهم ونجوز عليهم لا فارين ننفضهم بيان باش ما يكونوش على لي غاتو تاعي كروت ما تكونش لا كروت على هذوك لي غاتو دونك كي هي من يعني هذه سي قاعده كي ندهن دي مول كي نحط لا فارين لازم ننفض بيان لو مول باش تقعد لي اون فين كوش دو فارين ما لازمش تكون اون غروس كوش دو فارين على لي مول. نكون وجدت اون بوش و اون دوي سامبل بون اللي ما عندوش اون بوش يقدر بيان سور يعمرهم على كويير. بعد ما وجدت دونك لا بوش نعمر ما بوش دونك بهذه الطريقة. لا بوش تاعنا كي نعمرها لازم نغلقها من تحت ونعمر قيس يدي برك. نعمر لي مول تاعي دونك او 3 تيير او 2 تيير باردون يعني نخلو اون بارتي فوالا بهذه الكيفية. هاد لي بوتي فور ملاح لو بوتي ديجوني جينيرالمون ولا لو غوتي افيك ان تي يعني القهوة تاع الربعة كيما نقولوا. ونزيد حتى تخلص الكمية تاع لاباط تاعي. فوالا نكمل نعمر لي مول كما قلت لكم من قبيل. هذه
طريقة يعني qui n'est pas très compliquée. ونقدر نديرها في الدار. بعد ما كملت عمرت لي مول تاوعي، نحي بيان سور ولا شفت بلي يا دي تروك كي ديبور، وانا كنت مسبقا سخنت لو فور تاعي الى 170 درجه. جو في انفورني à 170 ونهبط لا تمبيراتور ل 165 pendant 8 à 12 minutes، 8 الى 12 دقيقه. واللي ما حبش يطيب هاد لي غاتو لو جور ميم، نقدر نفيلميهم ان بابي فيلم، نحطهم في كونجيلاتور، نعاود نحيهم لو لوندومان، نخليهم يديكونجلاو ونطيبهم بنفس الطريقه. بعد ما خلينا لي غاتو تاعنا يطيبوا لمده 12 دقيقه، نحوهم دونك من الفور ونجوزو لطريقه التقديم اللي هي لو دريساج. Donc on va les démouler sur une grille de préférence. نستعملوا هذه الكميه للتقديم. دونك رايحين، دونك جو في لي دريسي ا ما فاصون، كل واحد عنده طريقته في التقديم. انا شغل كنت حاب راني حاب j'ai envie de représenter un gaufrier en fait. ناخذ ان كورني اللي نعمرو بلا كونفيتور. فوالا، وما ننساوش بلي لا كونفيتور تاعنا نضيفوها شويه باش تجينا سهله للاستعمال. نكير ونعمر لو كورني تاعي بهذه الطريقه. فوالا، ونعمرو برك لا موتي باش ما تسيحلناش لا كونفيتور. نقطعوا لو كورني تاعنا، نقطعوا لو بو دو كورني ونعمرو دونك لو بوتي جينوا تاعنا. on va le fourrer à la confiture. انا خيرت لا كونفيتور دابريكو، بصح كل واحد يقدر يدير على حساب واش عنده وعلى حساب ذوقه. les goûts et les couleurs ça ne se discute pas. فوالا، هاد الوصفه سهله نقدروا نديروها في الدار. اسكي بيان سيك نقدروا نوجدوها شغل العشيه pour le lendemain. نقدروا ما نطيبوهاش لو سوار ميم.
كملت لو دريساج تاع لو غاتو تاع لي غاتو تاع لي بوتي فور تاعنا. نتمنى هذه الوصفه تنال اعجاب الجميع، والى نلتقي بكم في حصه مقبله مع وصفه جديده. السلام عليكم.